السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ مرحبا بكم في فيديو جديد. هذا الفيديو غنشارك معك هذا الكريب المالح وغنشارك معك حتى هذا العصير ديال الخيزو. اول حاجة غادي نقاد الكريب، غادي ندير جوج بيضات، جوج معالق ديال السكر، جوج معالق ونص ديال الزيت، واحد فانيلا وكاس ونص ديال الحليب. غادي نخلط هادشي كامل وغادي ندير الدقيق على حسب الخليط، كنزيد الدقيق شوية بشوية وكنحرك وكيكون شوية، كنخلي شوية جاري. صافي هكا كنبقى نطيب فيه، كنطيب كلشي دغيا كيطيب، اصلا دغيا كيطيب. هذه راه ساهله، تقدري توجديها للفطور، كفكرة الفطور كتجي ساهله دغيا كتوجد. صافي ملي غادي نسالي الكريب ديالي كامل غنطيبهم ونخليهم عاد باش غادي ندوز نوجد الحشوه باش غنعمر هذا الكريب هذا. غادي ندير بصله شحرتها شوية في الزيت العود وقطعت فلفله تقدري ديري الوان اللي بغيتي، الحشوه كتبقى اختيارية، انا هادشي اللي درت. وغنزيد عليهم الدجاج مقطع صغير، شحرت كلشي هادشي، درت لهم القزبور والعطريه اللي كتفضلي، انا درت الملحة الكمون والبزار والخرقوم ودرت العطريه ديال الشاورما، كيجيو زوينين. وفي الاخر زدت هاد la sauce ديال الطبخ هذه ديال ميغاستروميكس الكحله، كتجي زوينة وتقدري تحكي عليها الفرماج ولا تزيدي هاد الفرماج مربعات. صافي ونبدا نعمر في الكريب ديالي. صافي غادي نبقى نعمرهم هكا حتى نسالي. تقدري تعمريهم هكا على شكل مربعات ولا ديريهم على شكل سيجار، صراحة كيجيو بنان وساهلين دغيا كيوجدوا. صافي دابا غادي نوجد العصير. درت خيزو قطعته صغير، سلقته نص سلقه، خويته بالماء ديالو في المونينيكس، زدت عليه جوج بنانات صغار وزدت عليه السكر على حسب الذوق، ودرت واحد بيرلي، تقدري ديري دانون من الاختيار ديالك، انا درت بيرلي. صافي وكنطحنو وهكا كيجي واحد العصير بنين وزوين، يا سلام. ترافقيه مع هاد الكريب المالح وهانتيا الطبيله ديالك واجدة بلا تماره بلا حتى شي مجهود. هانتي اختي شوفي العصير ديال خيزو كي كيجي خاطر وزوين الصراحة. وهكا كان فطور ديالي ديال اليوم، وبصحه فطوركم. نتلاقاو في الفيديو الجاي، بسلام عليكم.